اخوان. بوس ايدك. وين رايح؟ وين رايح تقول لجدك لا تقول له بوس ايدك. تمام. إيه شو بدي اقول؟ صح انا نسيت. لك بوس ايدك تروح تقول لجدك بوس ايدك. ليش ما اقول له؟ خلص خلص هي هي لا تقول له بس. منيح؟ هاي هي ما بتكفي. بس ما معي غيرها. منيح ما بكفي خلص. لك بوس ايدك لا تقول لجدك، خلص بعطيك شو ما بدك. تمام. واحد، اثنين، ثلاثة. بوس ايدك لا تقول لجدك. بوس ايدك. تمام، شو بدي اعمل لك يعني؟ شو بدي اعمل؟ لا لا ما بكفي يعني. خلص اتفقنا. اثنين. يلا والله. ثلاثة. لك بوس ايدك لا تقول لجدك، بوس ايدك. ليش ما اقول له؟ خلص بعطيك مصاري بس خلاص. رجلي، نزل لي رجلي. أمرك. هاي أحلى صحن سمبوسة لتاج راسي. بدك شي غيرها؟ لا هلا شوي تانية بنادي لك. ايه هلا هلا. مطولة تقول نزلي رجلي. نزل رجلي. أمرك حاضر. هاي أحلى صحن سمبوسة. لا أحلى تسلم. غيره بدك شي؟ لا بس بدي اياك نادي لك. يلا انقلع. اثنين، ثلاثة. شو مفكرني خدام عندك؟ شو مفكرني خدام عندك؟ ما الحمد لله. هلا صار وقت القهوة. نسيت. تفضل. حط رجلي من ظفري. نعم. لا هيك زودتها كثير حط حبيبي. لي رجلي ليه؟ زودتها كثير حبيبي. روح قول لجدك، لا انت ولا جدك تاخروا فيني. يلا حبيبي يلا على السريع، يلا حبيبي. شو بك يا زلمة؟ عادي. شو بك فيقتني من النوم؟ طول بالك بس. يلا. شو بك يا زلمة؟ شو بك؟ يا زلمة شو بك؟ سيك. حط رجلي من ظفريهم. لا ليك انا قفعت معي على الاخر، لا انت ولا جدك عاد يهمني. روح قول له يلا حبيبي يلا. روح.